تخيل راح تشتري لك سيارة. خلاص عجبتك السيارة، كملت رايح بتدفع، رايح حق الرجال ايش يقول لك؟ يقول لك نبي تجيب ستيتمنت، نبي تجيب السالري سيرتيفيكت مالتك، وانت يا اخي تفكر في راسك تقول الحين وصلنا 2021 للحين مذله رايح وياي بوراق. ما تتمنى يصير عندك نفس برنامج كذي تطق على حبة واحدة كل معلوماتك تروح عنده؟ لو قلت لك ان هاي الشغلة موجودة تصدقني ولا لا؟ هاي الشغلة اسمها اوبن بانكينج، وحتى موجودة في البحرين وموجودة حتى في دول غير، وللعلم توها مصلحة حق السعودية. خلونا نعرف شلون هالموضوع يشتغل وكل التفاصيل. حياكم وياي. مرحبا فيكم، معكم امين التاجر. اليوم موضوعنا الاوبن بانكينج، واهم شيء نبي نبدي فيه هو ليش الاوبن بانكينج طلع. تتوقعون شنو؟ مشاكل البنوك. زين، اول مشكله تصادفك اذا تتعامل مع البنوك ان معظم الوقت يقولون لك شنو؟ سيستم داون. كشخص في الاي تي اسمع ذي العذر طول الوقت، يضحكني وايد. سيستم داون، احنا في 2021 وللحين اولا متعاني من السيستمز مالهم خصوصا ويا الكاستمرز. المشكله الثانيه، حتى على تابع موضوع السيستم داون، انت ساعات تجي البرنامج مالك تبي تطرش مبلغ في الليل او شيء تشوف يجي لك ايرور. زين يعني يا جماعه عيب، خصوصا البنك مالي انا، زين هاي البنك يقهرني عدل. احيانا ابي اطرش مبلغ على ناحيه السهوله احتاج ادش على 7 او 10 صفحات على اساس اطرش 50 دينار حق واحد من الشباب. يعني انا مو مستغرب ليش هالبنوك للحين في 2021 مو بعارفه تحط لنا سيستم جدا سهل. واكبر مصيبه اللي بالنسبه لي خلاص اللي تدمر كل شيء سالفه الحاكره. انت اللي تشتغل ويا بنك، تبطل لك اكونت ويا بنك، خلاص تلتزم وياه، كأنك تتحول من بيت لبيت ثاني. يعني اذا تاخذ قروض وياهم، اذا تاخذ كريدت كاردز، كلش ثقيل دائما ان انت تكنسلهم على اساس تروح محل ثاني. فتبي يكون اختيارك جدا ممتاز من البدايه، كأنك بتتزوج. انزين؟ وهاي الاسباب اللي ذكرتها هي اللي خلت موضوع الاوبن بانكينج يطلع. خلوني اعلمكم شويه عن التاريخ. الموضوع كله بدا متى؟ في سنه 2013. جت هيئه موجوده في بريطانيا يسمونها السي ام اي. هذه الهيئه ايش قالت؟ قالت انا بسوي باخذ اراء الاوادم الكاستمرز اللي موجودين في بريطانيا وبطلع شنو نظرتهم بالنسبه حق البنوك، هل هم مرتاحين ولا حدهم متضايقين؟ شنو تتوقعون عرفوا جماعه السي ام اي؟ اكتشفوا ان معظم الاوادم اللي موجودين في بريطانيا يعانون من البنوك مالتهم، اللي يقول لك سيستم داون، اللي تجربتهم ثقيله الدم ومشاكل وايد ولا تخلص. زين، فالسي ام اي قالت انا بقعد ويا اكبر البنوك اللي موجودين في بريطانيا اللي اسمهم السي ام اي 9، وطلبت منهم يطلعون بحل يحل كل المشاكل اللي عند الاوادم. انزين، الحل اللي حصلوه هذين السي ام اي 9 او البنوك التسعه الكبار في بريطانيا انه بيسوون شغله يسمونها الاي بي اي. الاي بي اي طبعا هاي الاي بي اي تكلمنا عنها في حلقات سابقه، بس الفكره منها شنو؟ ان عندك نفس النظام اللي موجود داخل البنك نفسه، ويسمح حق الاوادم اللي برا البنوك ان يقدرون يتعاملون مع السيستم مالك. فمعناته البيانات اللي موجوده عندي على الكاستمرز داخل البنوك مثل معلوماتهم اللي لها علاقه بالقروض فرضا، الكريدت كاردز، بطايقهم، المعاملات اللي يسوونها كل يوم، من وين انت تشتري الكوفي مالتك، تعطي والدتك بيضات ولا لا، كل هالتفاصيل موجوده في انظمه البنوك. والحين عن طريق الاي بي اي واحد نفسي فرضا عنده شركه يقدر يسوي برنامج ويقدر يتعامل مع البنك مالك ويطلع هالبيانات ويسوي منها شيء مفيد. بس اهم فكره ان كل هالحكي يستوي لان انت ترضى. يعني انت ككاستمر في يدك القرار والصلاحيه ان تعطي معلوماتك حق هاي البرامج اللي نسميها ثيرد بارتي ابلكيشنز. زين، طبعا هاي كل الحكي صار في وين؟ في بريطانيا. ففي وايد دول قررت ان هي تدش في هاي المجال وتسوي نفس الشغله. ليه ما في 2017 البنك المركزي في البحرين سوى شغله يسمونها الساند بوكس. يمكن اذا عندكم ربع في البنوك سمعتوا عن السالفه. سالفه الساند بوكس انه صايره كنا خلينا نقول محل تقدر تجرب فيه الافكار اللي لها علاقه بالاقتصاد وخصوصا في البنوك. ففي 2017 شنو صار؟ جت شركه يسمونها ترابط جيت واي. هاي الشركه قالت انا بجيب سالفه الاوبن بانكينج وبشغلها في البحرين. فقعدوا مع البنك المركزي يشرحوا له بالضبط شو الفائده من الموضوع، شلون يسوون هاي السالفه وشلون يخططون لها بشكل سليم جدا. في 2018 هذه الشركه ترابط جيت واي قدرت تشغل موضوع الاوبن بانكينج في البحرين. فمعناته شنو؟ كل البنوك اللي لها علاقه بالتجزئه اللي نسميها الريتيل بانكس الحين عندها هذه الشغله اللي اسمها الاي بي اي، وتسمح حق الاوادم اللي عندها افكار تجاريه
ان تسوي برامج تخلي البرامج مالتهم تتصل بالانظمه مالت البنوك وتسوي اشياء مفيده. زين، هاي كل الحاجه صار متى 2018. واللي ما عنده فكره ان الحين حتى السعوديه من اكبر الاسواق اللي لها علاقه بامور الامور الماليه توها الحين راضيه تدخل موضوع الاوبن بانكينج، وهذا الموضوع صار له تقريبا اسبوعين. فالموضوع وايد اكسايتنج وفي وايد مجال ان الواحد يسوي فيه فلوس ويطلع بيزات. خلونا نعرف بالضبط شلون الاوبن بانكينج يشتغل. خلونا نتكلم عن تفاصيل الاوبن بانكينج. انت اذا شركه فرضا وعجبتك دي السالفه كلها وبغيت تسوي لك مشروع له علاقه بالاوبن بانكينج، اول شيء بتحتاج تسويه انك تاخذ لك رخصه من البنك المركزي. طبعا الرخص اللي موجوده في عندنا نوعين، في عندنا شغله يسمونها الاي اس بي اللي هي اختصارها الاكونت انفورميشن سيرفيس بروفايدر، وعندنا النوع الثاني اللي نسميه بي اي اس بي واختصارها بيمنت انيشيشن سيرفيس بروفايدر. الفرق بينهم جدا بسيط. الاي اس بي الغرض منه انت لما تفتح شركه، الشيء الوحيد اللي تقدر تسويه انه تاخذ انفورميشن من البنوك عن الكاستمر، اللي طبعا بيسمح لك انه تاخذ عنه انفورميشن عن طريق التليفون ماله. وهذا يسمح لك تسوي مشاريع جدا جميله. مثلا اذا واحد يبي شيء يسوي شغله لها علاقه بالذكاء الاصطناعي، يساعدك تسوي بادجيتنج لما مثلا بتشتري بيت او بتشتري سياره، اول شيء بيحتاج يسويه انه يدش على معلوماتك على اساس يعرف انت شلون تصرف وشنو الشغلات اللي تحتاج تعدلها. بالنسبه حق البي اي اس بي، هاي السيرفيس تسمح حق البرامج اللي تكلمنا عنها ان هي تدفع طبعا عن طريقك او تستعمل صلاحياتك ان هي تدفع عنك. فمثلا واحد يبغى يدفع خلينا نقول ابياله اللي ما لها علاقه بالحكومه او شيء ثاني، يقدر يستعمل البرامج اللي عندها رخص البي اي اس بي. طبعا هاي الرخصتين موجودين عند السنترال بانك، البنك المركزي، وهو حسب السيستم اللي انت بتوفره، حسب المنتج اللي عندك يقدر يعطيك هاي الرخص. هاي بالنسبه حق موضوع الاشياء والرخص اللي عندنا اياها. بالنسبه حق فوائد الاوبن بانكينج عندنا وايد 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 وايد، وانا بتشوفوني حدي منفعل على ذا الموضوع لان صدق انا حدي مستانس عليه. طبعا عندنا 3 جهات معينه تستفيد من الاوبن بانكينج. اول واحد اللي هو الافراد. الافراد شنو بيصير بالنسبه لهم؟ واحد نفسي انا عنده الحين القدره انه مو لازم ينحكر ويا البنك ماله، البنك ما يعجبك مع السلامه، في عندك 1000 برنامج موجود على البلاي ستور والاب ستور تقدر تنزلهم ويسوون لك الشغله احسن من البنك مالك. اكبر دليل موضوع الاوبن بانكينج. انزين، احيانا انت تبي تدش الموقع، تبي تدفع شغله، تبي تطلع الارصده مالتك، تبي تطلع الترانزاكشنز، تدش على البنك مالك يعور راسك 70000 صفحه. في برامج مسوينها مطورين احسن من المطورين اللي عند البنك ويسوون لك ذي الشغله 1000 مره. فهاي السالفه ان انت ما تنحكر، عندك القدره تختار البرامج اللي تبغيها حسب رايك الشخصي، شيء جدا جميل. ما احتاج اشرح لكم ايش قاعد اوريدي يبين من وجهي. البارت الثاني بالنسبه حق الشركات. كصاحب شركه من زمان اتمنى اني اسوي برودكت منتج له علاقه بالبنوك، بس الشيء الصعب شنو؟ احتاج رخصه. احتاج رخصه يا اكون انا بنك وشيء شبه مستحيل، او ان انا بطريقه معينه اسمح حق اليوزر المستخدم انه يعطيني المعلومات مالته. ففي برامج مثلا شو تسوي؟ كانت تطلب من المستخدم انه يعطيها اكسس، صلاحيات يشوفون المسجات اللي عندك على التليفون. هاي الشيء بعد مو زين. ليش اعطي الواحد صلاحيات يشوف المسجات؟ يمكن يوم من الايام راعي ذا البرنامج تكون نيته مو زينه وياخذ حتى مسجاتك الخاصه بعد غير مسجات البنوك. فبالنسبه حق الحين البزنسز يقدرون ياخذون مثل ما قلنا الاي اي اس بي والبي اي اس بي، هذين اللايسنسز، ويقدرون يسوون احسن البرامج اللي تنفعك مثلا في البادجيتنج، برامج لها علاقه بالذكاء الاصطناعي تقدر تفيدك في حياتك. انزين، فهاي الشغله ما كانت موجوده من قبل، والحين الشركات فوق النخل حادهم مستانسين زين ما زين. ليش؟ لان يقدرون يدشون في مجال البنوك بدون ما يصيرون بنوك من الاساس. وبالنسبه حق ثالث شغله اللي تعتبر بعد مهمه حق الدوله اللي احنا قاعدين فيها، الحكومه وايد مهم عندها انه يزدهر الاقتصاد. شلون بيزدهر الاقتصاد اذا ما نعطي فرص عادله حق الاوادم؟ ويا موضوع الاوبن بانكينج انت قاعد تسمح حق الشركات تجيب احسن الافكار، وهالشيء ما كان موجود قبل. فمعناته حتى الحين البنوك قاعدين وايد يحاتون، اذا ما قدروا يخلون اللعبه احسن حقهم هم، ما طلعوا بمنتجات وخدمات وايد افضل، الواحد ما يحتاج حتى يكون يعني استعماله حق البنك بيكون جدا بسيط، اخلي بيزاتي هناك وانتهى الموضوع. عرفتوا؟ فهذه هي الشغلات اللي بتفيد كل هالاوادم. تذكروا 3 اشخاص، الاشخاص اللي عندنا، الشركات، والحكومه. لازم عندنا مشاكل في نفس الدرب، صح ولا لا؟ شنو تتوقعون مشاكل الاوبن بانكينج؟ صح كلامك، اكثر شيء يخوف موضوع السكيورتي، وهذه اكثر شيء انا اسمعه من الاوادم اللي قاعدين يسمعون على الاوبن بانكينج.
هل معلوماتي في خطر؟ هل اموري زينه؟ هل حاتي ولا ما حاتي؟ الواقع انه شنو؟ على ان موضوع الاوبن بانكينج جميل، مثل ما قلنا في اشياء يمكن تكون خطيره لها علاقه بالسكيورتي، بس الخبر اللي فرح ان البنك المركزي والشركات ذي كلها تشتغل على سوالف ستاندردز، معناته ما يطلعون من كيسهم ذي الموضوع، قاعدين يحاسبون بالتفاصيل من اول شيء لاخر شيء عشان يتاكدون ان سلامتك وامن معلوماتك اهم شيء عندهم. اذا انت مبرمج اكيد الموضوع عجبك، تبي تعرف من وين تبدي صح ولا لا؟ خليني بخبرك. اذا انت شركه ومبرمج، اول شيء تبي تسويه تحتاج تنزل شغله يسمونها الاس دي كي اللي هي سوفت وير ديفلوبمنت كيت. الفكره من هذه الشغله ان انت تنزل برنامج له علاقه بالاوبن بانكينج، بالبنيه التحتيه اللي موجوده في البحرين، وعن طريقه تقدر تسوي برنامج تشبك على الاوبن بانكينج اللي موجود داخل البحرين، وبعدين اذا في عندك يوزر يستعمل البرنامج مالك يطلع له نفس البوكس، يقدر يقول انه اوكي بعطي ذا البرنامج الصلاحيات انه يشوف حسابي، يشوف القروض اللي عندي وكل هالتفاصيل. فالموضوع رائع، لازم تجربونه. وفي نهايه المطاف لا تنسون ان معلوماتكم اغلى ما عندكم، لا تسمحون حق احد يلعب في الديتا مالتكم، فدائما نبيكم تحسون ان هذا الشيء مهم ولا تتنازلون عن اهميه معلوماتكم. نشوفكم في الحلقه الجايه.